السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى متابعين في الدنيا؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وسعادة وهنا. النهاردة جايبه لكم فيديو كده هنعمل شوربة السي فود. طبعا هنعملها في البيت بطريقة سهلة وبسيطة ومش مكلفة خالص، من غير كريمة ولا اي حاجة. هنعملها باللبن والدقيق. وطبعا الاكلة دي بره بتلاقيها غالية طبعا في المطاعم، فهنعملها في البيت وهتوفر معاكي كتير يعني. معانا النهارده معانا فواكه البحر دي، معانا جمبري وجندوفلي وفيليه، ومعانا سبيط، ومعانا الكابوريا بتاعتنا الجميلة ديت، ومعانا بقدوني عفوا، ومعانا الكرفس الجميل بتاعنا الحلو ده، هيدي طعم للشوربة بتاعتنا حلوة قوي. ومعانا الزبدة، وهزود الزبدة وشوية زيت، ومعانا معلقتين دقيق وبصلاية وكوباية لبن وبشرة شوية ومعانا شوية جزر حلوين، ومعانا شوية فلفل ألوان، وده توم، وحط عليه كزبرة وشوية خل وليمونة وفلفل وحتة فلفل أخضر كده على الأصفر. دي تتبيلة السمك العادية بتاعتنا. الحلة بتاعتنا اهي هحط فيها شوية زيت، مكعبين الزبدة دول كده هيسيحوا، وهننزل بقى بالثوم عشان يدينا ريحة كده. هتسيح الزبدة معانا اهي، وهنزل بقى بالثوم وهنشوح معاها ايه السيفود بتاعتنا الجميلة. هيبقى طبق حلو قوي، والاطفال والكبار كلهم بيحبوه. سيح معانا بس كده، وهنزل بالثوم، وهنزل بشوية البصل بتوعنا دول، بصلاية صغيرة اهو. انا مش عاوزاها ايه تتحرق يعني كده، ولا يعني يا دوبك تاخد تشويحة كده، تدبل حاجة بسيطة. نشوح فيها شوية كده لحد ما تدبل شوية معانا. ودي صفرت معانا شوية اهي، شايفين اللون بتاعها؟ يا دوبها ايه دبلت معانا البصلة كده اهو. وهنزل بشوية التوم دول، قلنا دول التوم بتوع السمك، شوية توم وشوية ملح وشوية كمون وشوية كزبرة والفلفل، وشوية فلفل قرن فلفل او نص تقريبا، نص قرن يعني. نشوحهم كده يا دوبك بس اشم ريحة التوم الحلوة الجميلة دي، وهنزل بالكابوريا عشان اديها لون. شايفين شكلها؟ اوعوا تتخضوا منها. في ناس بتقسمها على 2، بس انا الكابوريا بتاعتي انا جايباها صغيرة، فمش محتاجة ان انا اقسمها، هخليها زي ما هي كده اهي. اهي شمين ريحة جميلة، هتدي معانا لون بس كده وايه. وهنزل بباقي المكونات، مش راضية تتقلب. قلبي الله اهو. ريحة الثوم مع البصل مع الكزبرة مدياها ريحة حلوة قوي. وطبعا يعني سمك، اي حاجة فيها سمك يبقى فيها كمون، لان الكمون ده بيديها طعم تحفة. اهي ابتدت تلون معانا اهي، تبقى لونها برتقاني. نقلب كده نشوف لونها غير ولا ايه. لونها اهو، شايفين اللون بتاعها اهو، شايفين اللون اهو، بقى لونها تحفة. بعد كده هنزل بالفلفل الالوان ده، وشوية نص جزراية مبشورة اهو. شوحهم برضو كده.
شايفين اللون؟ شايفين اللون تحفه ازاي والله. وريحه لو انتوا واقفين جنبي كنتوا شميتوا ريحتها جميله قوي اهو. ومعانا الجندفلي ده، شايفين انا فتحته نقعته شويه في ميه عشان يفضي الرمله من جوه تطلع، وفتحته كده نقعته حوالي ربع ساعه اهو. شوفوا نضيف ازاي وبقى جميل اهو اهوت. شايفين؟ شايفين شكلها حلو ازاي؟ ده جندفلي اهو. حطيته في ميه كده ربع ساعه، ميه دافيه كده عشان يفتح، بيبقى مقفول طبعا هو كده عشان يفتح معايا، وغسلته وهنحطه. ومعانا الجمبري ده انا فتحته من هنا اهو، وطلعت الكيس الرملي اللي بيبقى جواه اهو. ممكن تيجي تطلعيه ازاي؟ تجيبي خله وبالراحه كده بتشديه اهو. هننزل بقى بباقي المكونات بتاعتنا اهو. وده سمك فيليه متقطع صغير، والسبيط بتاعنا الجميل اهو متقطع كده شرايح اهو. وهنقلبهم بقى. الله، الواحد لولا ان هو صايم كان داق بقى كنت دقتها اهو. انا وطيت عليها بقى، هسيبها كده شويه وهسخن ميه سخنه، وهقطع الكرفس. هسخن شويه ميه، كوبايه ميه، وهقطع الكرفس معاكم. الكرفس بتاعنا الجميل ده انا هقطع العروق دي مش محتاجاها اهي، وهقطعها بقى رفيع خالص اهو. طبعا اي شوربه بتحطي فيها كرفس، لسان عصفور، شوربه خضار، اي شوربه السي فود بتاعتنا دي، الكرفس ده بيديها طعم تحفه. يعني شوربه من غير كرفس ما تبقاش شوربه اهو. قطعناها كده كده اهو. وهنزل بيها بقى ايه على الايه الاكله بتاعتنا اللي هي على النار، على ايه السفود، شوربه السفود بتاعتنا اهو. شايفين يا بنات؟ هي جابت الصوص بتاعها اهو، شايفين؟ ده بقى مدي ريحه تحفه. وهنزل حطينا الكرفس اهو، شايفين؟ وهنوطي عليها بقى شويه، ومعانا كوبايه ميه سخنه اهي، شايفين؟ وهنزل بقى بعد كده هنحط ايه، خليكم معايا. معانا معلقتين الدقيق اهو، ومعانا كوبايه اللبن هدوبهم. وهنزل بيهم هنا اهو. شايفين بقت ازاي؟ هسيبها كده 5 دقايق وهطفي عليها، تاخد غلوة بس كده وهطفي عليها على طول. ومعانا شوية كزبرة كده نحطهم، ومعانا كده معلقة صغيرة فلفل اسود. لو حابة بقى تحطي شطة ده براحتك، ده اختياري اهي. لسه هتغلي معانا اهو.
شوفوا شكلها وريحتها. الكرفس طبعا مديها ريحة خطيرة. ومعانا يا بنات شوية كمون كده، شوية صغيرين اهو. تغلي معانا غلوة وهنطفي عليها اهو يا بنات. استوت معانا اهي، ما خدتش 5 دقايق. نسمي بسم الله الرحمن الرحيم اهو، شايفين؟ والجمبريه دي هنحطها هنا اهي، هحطها لكم كده عشان تخوفكم ما شاء الله، والله مش قادره اقول لكم الريحه. ريحتها حلوه وان شاء الله طعمها تحفه. وادي الطبق الثالث. وادي الشوربه بتاعتنا استوت اهي، وادي حطيناها هنا اهي في الطبق واستوت وبقى شكلها وطعمها تحفه. ولو عجبكم كده الفيديو النهارده يا ريت تشتركوا في القناه، تكرموني كده وتشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد مني. وكل سنه وانتم طيبين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.